ال 130 راهي على يومين يا ربي. هذا واش كاين parce que دخلت 30 حبه والاخرى كمية محدودة البنات. 30 حبه تاع جبه تاع 130. ليك زينات، شوفوا صحاب la grande taille، راني تهليت فيكم اليوم. هادوما كامل تاع la grande taille وكامل 150 الف. هاد الموديل شباب، تعرفوا داروا له واحد العقيقشات زادوا طبعوا فيه. شوفوا هنايا عندنا الفيستا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب خديجة، بشراكم إن شاء الله كامل تكونوا بخير وفي صحة جيدة. اليوم إن شاء الله هديتكم محلات نور على نور خديجة. وعلاش؟ eh ben parce que راهم مستمرين في التخفيضات وما حبيتكمش تراطيو يا البنات. راهم دايرين تخفيضات ما شاء الله، جبه ما شاء الله ب 130 الف، وبزاف les modèles حبطوهم على المباشر هنايا في la vidéo، حبطوهم على المباشر، نقصوا لهم النص تاع السومه. للتذكير هذا الحانوت تاعهم تاع زوج عيون البنات، زوج عيون ساحة شهداء الجزائر العاصمة. وين كنت نوري لكم منايا ما راهمش بعاد على محطة المترو تاع ساحة شهداء. دوك يزيد يظهر معكم numéro التليفون. كيما على بالكم كامل يعملوا التوصيل 58 ولاية حتى لباب الدار. دوك نخليكم تشوفوا كامل les modèles. la vidéo قسمتها لكم على زوج، انتظروني هاد الايامات زيد نحط لكم جزء واحد اخر. دوك يبدا خونا محمود directement يوري لكم هنايا، راه يهضر لكم على الجبة تاع 130 الف. دوك نزيد نوريكم ب 150 ب 180، اقعدوا تشوفوا كلش وانتظروني هاد الايامات نخليكم جزء واحد اخر. فرجة ممتعة حنوناتي، إلى الفيديو القادم إن شاء الله. سمعتوني؟ تسمى هذا ال 130 راهي على يومين يا ربي. هذا واش كاين parce que دخلت 30 حبة والاخرى كمية محدودة البنات. 30 حبة تاع جبة تاع 130. ورينا les modèles. هاي لك واحد، شوفي هذا، شوفي يديها كيفاش، شوفي جاي مخدومة بيديها، رقبة نوريكم اياها حبة حبة. هاي زيدي واحدة زوج ثلاثة. وقماش هذا تاع فاطمة، قماشها بزاف شباب وال meilleur في القماش هذا والله couleur كاع. 130 مدار. هادوما كامل les modèles تاع 130 mille البنات. اللي عجبتها حاجة ما طولش parce que vraiment كمية محدودة، قال لكم كاين غير 30 حبه. 30 حبه الاخرى والتاليه، تسمى شكون اللي لحق بهم voilà. فيهم les couleurs ولا les tailles حتى لوين يلحقوا؟ les tailles M L XL حتى ال XL. ايوا ال XL تحبس. شوفي والبوج، شوفي البوج شوفوا الحمراء البنات، شوفوا لا عند couleur بصح dommage ما كاش كمية كبيرة، ما كاش كمية قليله بزاف. 30 حبه الاخرى والتاليه. هالك 130 خلاص. عوادي الدكتور، دكتور عوادي، ملياردير عوادي. يا مراحب، 130 جديد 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 جديد. قلت لك جديد غير ماهوش حبس تاع 130 هذه deuxième. شوفوا ها مازالوا هادو ثاني les modèles تاع 130 البنات. يلا شاد محمد رد يا فهيم، شاد يا محمد. هاي شقد كانت؟ 130. يلا 130 130. ها ليك البنات، قعدوا دوك كامل les modèles تاع 130. دوك نزيد نوريكم تاع 150 تاع 180. يلا 130. شوف هذا فيهم les tailles حتى double XL 130. هادوما حتى ال double XL 130. اخر حباتها بيع جملة و détail. هاي دخلت منها 50 قطعه، 50 ولا 60 قطعه. هادوما فيهم 50 ولا 60 حبه، ما طولوش البنات. اللي عجبتها حاجة ما طولش. يلا 130. هالك شوف هادي يديها بالتول. الشواد الشواد tulle travail imprimé. Voilà. يلا 130 130 مدام 130 130 خالتي 130 اعطيني تي على 130 على 130. يلا كلهم 130 كلهم 130. شوفوا الانواع، شوفي الاسود الاسود انا يا اخي، الاسود اناقة اناقة. شوفوا والله انا والله مخدومة ب les couleurs، شفتوها؟ شفنا البوردو. شوف. من عند كريمة وبس. هاوليك ما طولوش البنات، اللي عجبتها حاجة ما تطولش. السلام عليكم. 130. يلا هات اللي بعده، هات اللي بعده. كاينه. عندك هذه 130 130 130 خالتي 130. يلا 130 طلعي. يرحم بابكم بعتوا لنا في ال capture، capture 130. voilà البنات اللي راهم بعاد، قلنا توصيل 58 ولاية، ديروا لي capture وبعثوا لهم، ما طولوش برك ماشي حتى يخلصوا البنات. 130 هذا مدتهم اسبوع حتى نهار الخميس ولا السبت. هادوما الموديل هدايا قال لكم مدته اسبوع، المهم حتى تخلص الكمية. مدته كامل اسبوع. يلا كلهم 130، كلهم 130. هادو كاع 130. شفتوا les modèles كاع اللي وريتكم فيهم تاع 130. هاوليك 130 بها جملة détail، جملة بقوة. voilà دوك نوريكم هنا البنات شوية les modèles اللي راهم في الطابله، كاين تاع 150 وكاين تاع 180 هكذايا. شوفوا هادوما مخدومين، مخدومة كاملة بالفتله، عندها ثاني شوية خدمة هكذا في يديها. هاوليك le modèle، ها شوفوا حتى لتحت شوية évasé. voilà هكذايا دارت 150 الف. فيها les couleurs، فيها les couleurs، فيها l'aubergine. شوفوا l'aubergine ثاني تاعها شابه، شابه l'aubergine ما شاء الله. شوفوا هاي ليك ثاني في ال noir البنات، هاي ليك كيف كيف 150. هاي ليك هام ليك اليدين ديالها. عاودناهم هذه الطابله يجيو يفرزوها. voilà هادو ما قلت لكم les modèles اللي راهم في الطابله، juste دخلوا يجيكم على la droite 150. كيما هاد ال modèle grande taille 150 الف. 150 ثاني هذه تجي مخدومة غير في الصدر. هذه مخدومة غير في الصدر هكذايا grande taille. شحال la taille تاعها هذا؟ بس حتى راكي شوفي العرض تاعها. كبيرة الله يبارك. شوفها شوفها مخدومة la grande taille ثاني راهي ب 150 البنات اللي حبت profiter. كاين تاع الفتله وكاين تاع الشعرة. voilà هادو تاع الفتله وكاين ثاني تاع الشعرة، دوك نوريكم اقعدوا معايا. محمود هاوليك موديل ثاني la grande taille في الشعرة، هادو تاع الموديل تاع الشعرة. هاوليك مخدوم ثاني غير في الصدر، ما فيهش الخدمة لتحت. هاوليك شوية هكذا على الكم. هادو ما الموديل تاع الشعرة، هادي ثاني grande taille كيف كيف 150 mille. البنات profitez وصحاب la grande taille à chaque fois توصوني، هاوليك profitez غير 150 الف وانتي لبستي. هاي اللي كاينه هادي 150، هادي ثاني شابه. شوفوا شحال حلوة هادي في ال bleu، bleu roi. هادي double XL، هادي double XL بصح بانت لي كثر. non تلبس كثر لباسه. هاوليك عندها ثاني الخدمة هكذا 150. هاوليك زينات، شوفوا صحاب la grande taille راني تهليت فيكم اليوم. هادوما كامل تاع la grande taille وكامل 150 الف. هاوليك باش ما تزيدوش تقولوا لينا خديجة ما لقيناش واش نلبسوا. هاوليك غير 150 الف profitez، c'est l'occasion حباباتي. هاوليك ماشي دائما يجيبوا les modèles تاع la grande taille هكذا في حاجة يعني سمتها مرفوقه. هاوليك وكاين هذيك style فراشه ثاني grande taille. هذا فراشه، فراشه ولا عندها الحزام من الداخل؟ لا ما عندهاش، هذه تجي oversize. هاد الموديل يتلبس oversize. هاوليك هذا ثاني شباب. هاوليك كيفاش يجي فيه الالوان، فيه الالوان. هدايا شتو في البوردو ثاني شاب. شوفوا عندك في ال bleu nuit هاتيها هوني. هاوليك الخدمة تاعها. voilà هاوليك الباج ثاني ديالها. شوفوا هادي تجي vraiment عريضة لباسه ما شاء الله. profitez يا الزينات. او la grise ثاني شابه. شوفوا هاوليك هادو كاع 150، هادو كامل 150، 150 البنات profitez. هادي دارت حالها صراحة. كاين ثاني هكذا البنات، هذا الموديل تاع 180 الف. شوفوا كيفاه يجي. هذا خدمته كاملة بالشعره، فيه شوية هكذا عقيقشات، فيه ثاني هاوليك الكم ديالو كيفاه يجي مخدوم هكذا سيداتي. شوفوا هكذا يجي حتى للتحت كيما هاك. voilà في les couleurs bien sûr. Voilà 180 الف. كاين تاني هكا. Oups، هذه تاني شعره. Y a beaucoup beaucoup de modèles حباباتي. Donc اللي تقدر تجي كيما نقول لكم دائما، اللي تقدر تجي c'est mieux كي تجيو. اللي عجبتها حاجة même الا جيتو للحانوت ديروا les captures تاعكم هكذا باش تسهلوا عليكم وعليهم، توروا لهم le modèle في التصويره وقال voilà جينا من la vidéo تاع خديجة، ووروا لهم التصويره تاع la vidéo اللي حبيتوها يعني، فهمتوا؟ 180. هذه ثاني 180، فهمتوني؟ واللي ما تقدرش تجي تاع البنات تاع les ولاية كيف كيف، صوروا بعثوا لهم في ال numéro هذا اللي راهو ظاهر معكم في اعلى الشاشة، فيه الواتساب والفايبر حبيباتي، يدير لكم توصيل وين ما كنتوا حتى لباب الدار. كاين le modèle هذا تاني البنات كيف كيف، هذا تاني 150 الف. هاوليك شفتوا كيف؟ دوك ندير لكم تشوفوا الخدمة تاع الصدر واليدين تاعو. Normalement والله ما على بالي كيفاش يسموه، هذه قطيفة الهواء. هذه قطيفة الهواء. هذا اليدين تاعو بقطيفه الهواء، وهذه قطيفة bien sûr بالجيلاتين. وهذا الخدمة تاعو بالجيلاتين هكذا. Les fleurs هذا. Voilà les petites fleurs هاوليك كيما راكم تشوفوا، هذه في ال vert. Voilà 150 سيداتي. هذه في ال bleu. هذه في ال bleu. Voilà شفتوا 150. كاين هاد le modèle البنات تاني هاوليك، حبيت نوريه لكم في الملبوس، دوك نوريكم تاني les motifs تاعو. شوفوا شحال شباب ما شاء الله. القماش هذايا اللي كل مرة ننسى الاسم ديالو، سكادا. سكادا، بارك الله فيك. ديرينا هكذا برك نشوفوا اليد ديالو. هاي لك اليد ديالو كيفاش تجي، ومن تحت عريضة البنات هكذايا، ويجي فيه الحزام منو ليه. بارك الله فيك. شحال دار هدايا؟ 5500 البنات، 550. هاملي كنوريكم شوية les motifs اللي فيهم البنات، ومن بعد كي رحت نجبد les motifs شفت باللي كاين un autre modèle كيف كيف بنفس القماش هدايا. هاوليك هذا شوفوا، ها هي تجي اليد تاعو هنايا مفتوحة سميت فيه هكذا. Voilà هذا يجي على الدراع مفتوح هكا، ويجي cintré هكذا وشوية évasé لتحت، فهمتوا كيفاه؟ وتجي فيه هكذايا الشلقه. حب يقول ماشي كيما اللي كانت لابساتو البنيته دوك، هذاك موديل وحده يدير 550، وهذايا اللي يجي cintré هذايا دار 350 هكذا. Voilà 3500. دوك نوريكم شوية على الوسمو ديالو. هاوليك شوفوا les motifs تاعو البنات، شوف هذا كيما اللي كانت لابساتو البنيته، هذايا style caftan. Voilà جلد النمر. هاوليك شفتو شفتو هذا هو القفطان. هاك اليد ديالو وكيفاش يجي من تحت. هذا vraiment شباب، انا عجبني البنات هايل. فهمت اللبسه ما كاع بلي قطيفة. Oui يبان لك ساتا، يبان لك شباب، وياخذ الشكل تاع الجسم، يعني يعطي واحد النظرة بزاف شباب في اللبسه ديالو. كيما هذه السيران. هذا الموديل تاع السيران. هاوليك هذه في السيران. هذا في السيران. هذا 350. 350,000. Voilà اليدين تاعو مفتوح. Voilà شتا الوسمو ديالو القماش ديالو بزاف شباب. هو قطيفة قلنا بصح ما يبانش، يبان في اللبسه تاعو genre satin. شوفوا كيفاش يجي عريض من تحت كلوش، فيه واحد الشليقه صغيرة هكذايا قلنا، والحزام منو ليه. 550,000 البنات. هاوليك numéro التليفون اللي ما تقدرش تجي تبعث لهم. حبيت نوري لكم هذا الموديل تاع الكراكو البنات، ما نصور لكم هنا في الحانوت تاع زوج عيون الكراكو، بصح الموديل هذا جديد اول مرة نصوره لكم. هذا الموديل شباب، تعرفوا داروا له واحد العقيقشات زادوا طبعوا فيه. شوفوا هنايا عندنا الفيستا وحدها دارت 1,200,000. معليش دوك نشوفوا مع امينه تحبط لنا وحده نوريها لكم عن قرب خير، ما بانليش مليح هنايا. فيه الالوان les tailles حتى الوين كاين L XL double XL، L XL وال double XL. ومازال فيه les couleurs ماشي غير هذوك، فيه الالوان قالت لكم، فيه ال noir، فيه ال bleu nuit، فيه ال aubergine، ماشي كاع مصطلح. D'accord قالت لكم فيه ال noir ثاني، فيه l'aubergine، فيه ال bleu nuit، فيه ال bleu nuit هنايا هذايا le bleu roi، le bordeaux، le vert، وفيه الغوج ثاني. وفيه الغوج هيا très bien.